طريقة عمل قفل سوار بعقدتين سهل وبسيط. نأخذ خيط على حسب مقاس اليد، أنا استعملت 42 سنتيمتر، ممكن أن تزيد. سنحتاج كذلك تعليقة وخاتم التعليقة، هذا كل ما نحتاج. الآن سوف نقيس 12 سنتيمتر في طرف الخيط، وهي التي سوف نقوم بها بعمل القفل أو العقدة في الطرف. تقريبا نفس العقدة أو القفل الذي قمنا به في قفل سهل وبسيط في أقل من دقيقة، فقط في هذه المرة سوف تكون على جهتين، يعني قفلين وليس قفل واحد، واحد في اليمين وواحد في اليسار، نفس الطريقة بالضبط. هنا نقوم بعمل عقدتين ثم ندخل الخيط في وسطهما دورتين، ثم ندخل الخيط في وسطهما، ثم نسحب جيدا. والآن نفس الطريقة في الجانب الثاني، نقيس 12 سنتيمتر في الجانب حتى نتمكن من لف الخيط فوق الأصبع وعمل العقدة. إن وصلتم معي لهذه المرحلة فلا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتشغيل الجرس كي يصلكم كل جديد، وشكرا. وتمديده كي يكون على مقاس اليد. الآن سوف نقوم بقص طرفين معا، نقص الطرفين ثم نحرق جوانبهما. كما تشاهدون الآن سوف نضيف التعليقة وخاتمها أو الزرد كما يقول يسميه إخواننا في مصر. ثم نأخذ الأداة التي نثبت بها هذا الخاتم حتى لا يبقى مفتوحا وتسقط تلك التعليقة. بالمناسبة يمكن أن نلبسه هكذا، ويمكن هذه التعليقة تزيده رونقا وبهاء كما يقال، تزيده أناقة. أنا الآن أقيسه على يدي، دائما أحاول إحدى الجهتين هي التي نسحب فيها الخيط، إحداهما تبقى في كل عقدة، إحدى الجهات تتحرك والثانية لا تتحرك، لذلك ألبسها بهذه الطريقة كما شاهدتم. صراحة استغرقت مدة حتى أتعلم كيف ألبس هذا السوار بهذه العقدة، لم أكن أعرف، وها هي النتيجة، وشكرا للمشاهدة.